بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبيه الكريم. نواصل معكم أعزائي الطلبة في مقياس الأسلوبية. ناخذ اليوم إن شاء الله الجزء الثالث. ناخذ تقويم الأسلوبية أو تقدير قيمة الأسلوبية. يعني التقويم نقصد به قيمة الأسلوبية. أعزائي الطلبة، لا شك أن لكل منهج نقدي إيجابيات وسلبيات، وهذا ينطبق أيضا على الأسلوبية باعتبارها منهج نقدي، وباعتبارها كذلك مقاربة منهجية شكلية وبنيوية. يعني مقاربة هي الإحاطة، قلنا أن المقاربة هي الإحاطة بمنهجية النص شكليا وبنيويا. يمكن استثمار هذه المقاربة المنهجية الشكلية والبنيوية، يمكن استثمارها في دراسة النص الأدبي قراءة واستكشافا واستجلاء. ومن ثم فمن إيجابيات الأسلوبية أنها بلاغة جديدة، يعني عبارة عن بلاغة جديدة وسعت نطاق عملها أو نطاق بحثها، دائرة البحث فيه. تأخذ مفاهيمها النظرية وتستعير آليتها التطبيقية. يعني الأسلوبية باعتبارها بلاغة جديدة تأخذ مفاهيمها النظرية وتستعير آلياتها التطبيقية من اللسانيات والشعرية والتداولية. ونقصد بالشعرية هي القوانين الإبداع الفني في النص الأدبي، والتداوليات والبلاغة والنقد الأدبي. كما تعد الأسلوبية منهجية نقدية لسانية، يعني لغوية، يعني منهجية أو منهج نقدي لساني تتسم بطبيعها الشكلي والبنيوي. يعني تتصف بطبيعها الشكلي والبنيوي. ومن ثم فهي تميل إلى العلمية الموضوعية بشكل من الأشكال. يعني أن الأسلوبية هي لا تميل إلى الذاتية والانطباعية، إنما تميل إلى الشكل العلمي الموضوعي. وأهم ما تتسم به الأسلوبية بالمقارنة مع المناهج النقدية الأخرى أنها تدرس الأسلوب بنية ودلالة. يعني أسلوب النص تدرسه من ناحية البنية والدلالة والوظيفة. وتعنى بأدبية النص، يعني أنها تهتم بأدبية النص وتهتم بآليات التجنيس الأدبي. يعني التجنيس الأدبي نقصد به التصنيف الأدبي لهذا النص، يعني سواء كان شعري أو درامي أو ملحمي. يعني وتصف الأساليب اللغوية والإبداعية بتنوعها، يعني تصفها في النص، كما تصف الظواهر الأسلوبية البارزة سواء كانت صوتية. هذه الظواهر سواء كانت صوتية أو صرفية أو تركيبية، يعني نحو أو إعراب أو دلالية أو تداولية. ولا تقتصر الأسلوبية في مقاربتها المنهجية في الأسلوب، يعني أنها لا تهتم فقط بالنص، إنما تتعداه كذلك الاهتمام بالكاتب والقارئ على حد سواء. ومن هنا فإن الأسلوبية هي عبارة عن الوصف اللساني للنص، يعني أنك تصف النص لسانيا أو لغويا. يعني أن الأسلوبية هي عبارة عن وصف لساني بنيوية ولسانية وشكلية. إضافة إلى ذلك أن الأسلوبية في مسارها التاريخي، يعني أن الأسلوبية عرفت مسار تاريخي معين. في مسارها التاريخي انتقلت من الاهتمام والتركيز بالمؤلف إلى الإبداع النصي الأدبي في فرضياته واستقلاليته. يعني أنها انتقلت من اهتمامها كاتب النص إلى الاهتمام بالنص بمفرده أو باستقلاليته وانسجامه واتساقه كذلك. أي أنها انتقلت من الذاتية، يعني أنها لما انتقلت من المؤلف إلى النص فإنها انتقلت من الذاتية إلى العلمية الموضوعية، ومن الطابع النفسي التعبيري إلى الطابع العلمي بخصوصياته اللسانية والإحصائية والسيميائية والبنيوية. يعني كل ما تتناوله الأسلوبية في النص. بيد أن من أهم سلبيات، يعني رأينا إيجابيات الأسلوبية، لكن أهم شيء في الأسلوبية أو أهم سلبية من سلبيات الأسلوبية أنها
لم تحدد الأسلوبية مواضيع دراستها، يعني أن المواضيع التي تتناولها الأسلوبية لم تحدد بعينها، إنما بقيت هكذا مفتوحة. هذا السبب يعني أو عدم اتضاح مجالها التخصصي بشكل كافي سببه أن الأسلوبية تداخلت مع بعض المعارف في البحث، يعني في التناول، يعني أنها تتناول نفس قضايا تناولتها علوم أخرى كاللسانيات والبلاغة والتداولية والشعرية والسيميائيات والنقد الأدبي. ويعني أن الأسلوبية لم تحدد بدقة موضوعاتها أو مواضيعها، يعني مواضيع التي تدرسها أو تعنى بها الأسلوبية لم تحدد بدقة بسبب أن الأسلوبية تداخلت مع علوم أخرى ومجال اكتمالها ومنهجيتها الخاصة في التعامل مع الظواهر الأسلوبية. ويضاف إلى كل هذا أن المفاهيم التي تشتغل عليها والمواضيع التي تؤرقها، يعني أنها مصدر اهتمام الأسلوبية، هي المواضيع نفسها التي تناولتها العلوم الأخرى والتخصصات الأخرى. يعني أن نفس المفاهيم التي تشتغل عليها والمواضيع التي تشتغل عليها الأسلوبية تطرقت إليها معارف أخرى كالنقد والبلاغة وغيرها. وإذ أخذنا مثلا القضية الأدبية وتقعيد الأجناس وقضية الانزياح والحقيقة والمجاز والصور البلاغية، يعني كل هذه المواضيع فهي الاهتمامات نفسها التي اهتمت بها الشعرية. والشعرية قلنا أن الشعرية هي قوانين الإبداع الفني في النص، والبنيوية اللسانية والسيميائيات والتداوليات كلها اهتمت بنفس المواضيع التي اهتمت بها الأسلوبية. علاوة على هذا فالتركيز كثيرا على الأسلوب لسانيا وإحصائيا، يعني أن الأسلوبية تهتم كثيرا، يعني تركز على النص من الناحية اللسانية والإحصائية، يحول الدراسة إلى وثيقة علمية، يعني يجردها من الانطباعية أو الذاتية. وقلنا أن فالتركيز كثيرا على الأسلوب لسانيا وإحصائيا يحول الدراسة إلى وثيقة علمية وكمية وشكلية تخلو من المتعة الانطباعية، يعني أن الوثيقة هذه أصبحت يعني وثيقة علمية، يعني أن التركيز على الأسلوب من ناحية اللسانية والإحصائية يحول الدراسة إلى وثيقة علمية وكمية وشكلية تخلو من المتعة الانطباعية وتفتقر إلى الجمالية الذوقية، هذا من جهة، وتعطي الأولوية للأسلوب على حساب الدلالة والمرجع من جهة أخرى. الآن نرى مقاربة الأسلوبية. إن الأسلوبية نظرية وتطبيق، يعني أن منهج الأسلوبية أو علم الأسلوبية هو عبارة عن نظرية وتطبيق، يعني هو الأسلوبية هي عبارة عن منهج نقدي حديث، والهدف منها هو البحث عن ما يميز النص أسلوبيا، يعني أن الهدف من هذه النظريات وتطبيقها على النص الأدبي، الهدف منها هو البحث عن ما يميز النص أسلوبيا ويخصصه فنيا وجماليا، يعني ما يتميز بهذا النص ويخصصه من الناحية الجمالية والفنية والأسلوبية عن باقي النصوص الأخرى، بمعنى أن الأسلوبية تهتم باستكشاف خصائص النص الأسلوبية وتبيان طبيعة الأساليب الموظفة في هذا النص وتحديد مكونات هذه الأساليب فهما وتفسيرا وتأويلا، أي ربط الأسلوب بأثاره في المتلقي نفسيا وفكريا، يعني أنها تربط الأسلوب، يعني أسلوب النص بأثاره في المتلقي، يعني في القارئ أو المستمع من الناحية النفسية ومن الناحية الفكرية والجمالية كذلك، مع تحديد رؤية الكاتب إلى العالم في ضوء أسلوبه، يعني أنه تحدد رؤية الكاتب، يعني رؤيتها وجهة نظر الكاتب إلى العالم في ضوء أسلوبه. ويضاف إلى هذا أن المقاربة الأسلوبية تسعى إلى دراسة مكونات الكلام من أي ناحية، من ناحية الأصوات والمقاطع والكلمات والجمل والعبارات، وربطها بمجموعة من المقصديات، يعني ربطها بمجموعة من المقاصد من وراء الأسلوب، سواء كانت هذه المقاصد مباشرة أو غير مباشرة، كما أن الهدف منها يعني من الأسلوبية ربط أسلوب النص بالكاتب نفسه. هذا ما قاله بوفون، أن الأسلوب هو الكاتب نفسه. وفي هذا الصدد يمكن الاستعانة بهذا الصدد، يعني دراسة النص
يمكن الاستعانة باللسانيات والبلاغة والشعرية والسيميائيات والتداوليات وجمالية التلقي في مقاربة النص الأدبي أسلوبيا. يعني الوصول إلى مقاربة، أو قلنا المقاربة هي الإحاطة بالنص الأدبي أسلوبيا، كلها نستعين باللسانيات والبلاغة والشعرية والسيميائيات والتداوليات وجمالية التلقي. ويعني هذا كله أن النص الأدبي يمتلك أساليبه الخاصة وآلياته التقنية المتميزة التي تخصصه عن النصوص الأخرى. يعني أنه يملك أساليب خاصة، آليات تقنية، يعني هذه الآليات تميزه عن باقي النصوص الأخرى، يعني تميز نص على نص آخر. ومن ثم فهناك حاجة ماسة إلى تبيان تلك الأساليب الموظفة في النص وتحديد خصائص هذه الأساليب واستكشاف جمالية النص من الناحية الفنية. علاوة على ذلك يمكن دراسة المكونات الاستبدالية، يعني نقصد بالمكونات الاستبدالية من استبدال لفظة بلفظة، الحذف، هذه كلها يعني في المعجم اللغوي للنص، كما يرى ذلك رومان جاكوبسون. ولا يقتصر الأمر على دراسة المكونات التركيبية كما يرى ريفاتير دراسة المكونات الدلالية والتركيبية فقط، بل لابد من دراسة البعد الوجداني. يعني أنه يقول أنه ليس فقط علينا دراسة مكونات الدلالية والتركيبية فقط للنص ريفاتير، بل يقول لابد أن نتجاوز النص من الدلالية والتركيبية إلى دراسة البعد الوجداني الذي يحمله الأسلوب. نقصد بالبعد الوجداني يعني تلك الأحاسيس والعواطف والانفعالات التي تؤثر في القارئ، يعني المتلقي، أو استخلاص الآثار الأسلوبية التي يحدثها النص في المتلقي أو القارئ. يعني نقصد بها البعد الوجداني هي استخلاص الآثار التي تركها أسلوب النص في المتلقي من عواطف، من انفعالات، من حب، من كره، من أي شيء، يعني أي شيء له أثر. يعني هذا الأسلوب أي أثر يتركه في نفس القارئ نسميه البعد الوجداني. وعليه تعتمد الأسلوبية على مجموعة من الخطوات المنهجية التي تتمثل في قراءة النص بنية ودلالة وسياقا، مع استكشاف الوظائف الجمالية لهذا النص أو الشعرية التي تنبئ على محاور الاستبدال. وقلنا محاور الاستبدال يعني استبدال لفظة بلفظة، يعني المعجم اللغوي للنص، الدلالة والمجاورة والتركيب أو النحو، وجرد العديد من الأساليب التي يوظفها المبدع، يعني عملية جرد، يعني عملية إحصاء، أو الكاتب بنية وتركيبا ودلالة ومقصدية، والبحث عن الأساليب الخاصة التي تميز الكاتب عن باقي الكتاب الآخرين. يعني أنك تبحث عن أساليب يعني تميز هذا الكاتب عن بقية الكتاب الآخرين، مع الاستعانة باللسانيات تارة. يعني نستعين في هذا، يعني كل هذا يعني ما ذكرناه سابقا نستعين باللسانيات تارة والإحصاء تارة أخرى، ثم وصف النص أو المؤلف الأدبي في كشف خصوصيته الأسلوبية، والبحث عن بنيته الاستبدالية والتركيبية، يعني يخص هذا الكلمات المستعملة والألفاظ اللغوية المستعملة، وتبيان مختلف وظائفها اللسانية والدلالية والتداولية. كما تتخطى الأسلوبية الاستقراء البنيوي، يعني عملية الاستقراء هي عملية التتبع. الاستقراء هو التتبع البنيوي الداخلي للنص، بنية النص أو المؤلف الأدبي إلى استكشاف النفس والحياة والعالم. يعني أنها تتخطاه من استقراء بنية النص الداخلي إلى المؤلف الأدبي إلى استكشاف النفس والحياة والعالم كذلك، والأيديولوجيا نقصد بها الأفكار، بمعنى أن الأسلوبية قد تنتقل من الداخل البنيوي واللساني إلى الخارج نقصد به النفسي والاجتماعي، ضمن ما يسمى بالأسلوبية السيكولوجية أو الاجتماعية. وعلى العموم حينما نريد تحليل نص أسلوبيا
نقوم بجرد المعجمي اللغوي، يعني نقوم بجرد الكلمات اللغوية وتحديد حقوله الأسلوبية واستكشاف كلماته الموضوعاتية المتواترة، عبارة عن عملية إحصاء ثم دراسة أنواع الأساليب المستخدمة. يعني هذا كله في خطوات كي نحيط أو نقارب النص منهجيا وبنيويا. نقوم أولا بتحليل النص أسلوبيا بجرد المعجم اللغوي أولا وتحديد حقوله الأسلوبية واستكشاف كلماته الموضوعاتية المتواترة، يعني أنها المتتابعة المتواترة عبر عمليات الإحصاء، ثم دراسة أنواع الأساليب المستخدمة في النص، أسلوب شاعري، أسلوب سردي، أسلوب درامي، يعني أن أسلوب شعري أو أسلوب درامي أو أسلوب حواري، المونولوج، الأسلوب الغير مباشر الحر، البوليفونيا، ونقصد بها البوليفونيا عفوا نقصد بها الأصوات الشخصيات المتعددة في الرواية، السخرية، التهجين، التنظير، ثم تبيان طبيعة اللغة ومستوياتها. ننتقل بعد ذلك إلى تبيان طبيعة اللغة ومستوياتها، فصحى، دارجة، لغة ثالثة، لهجات شعبية، وجرد أنواع الصور البلاغية، صور المشابهة، صور المجاورة، صورة الرؤية، صورة العلامة، صورة التآلف، صورة الاختلاف، يعني هذه الصور البلاغية مع رصد الانزياحات ويعني لغة النص، يعني الانزياح في لغة النص والانحرافات الصوتية والصرفية والدلالية والتركيبية والإيقاعية، ثم دراسة الوصف بكل مكوناته وأنواعه ووظائفه وبنيته الزمنية والصرفية والنحوية والتركيبية. وبعد عملية التحليل الأسلوبي نصل إلى مرحلة استخلاص النتائج المتعلقة بخصوصية الأسلوب، يعني هذا كله حتى يعني نمر بهذه الخطوات حتى نصل إلى مرحلة استخلاص النتائج المتعلقة بخصوصية الأسلوب وفردياته وأبعاده الدلالية والمرجعية، أي أننا نحلل هذا النص في ضوء محطات ثلاثة، ألا وهي البنية، الدلالة، والمقصدية. هذا وقبل كل هذا، يعني قبل ما نجري هذه الخطوات، نوزع النص أولا أو العمل الأدبي إلى فقرات أو مقاطع أو متواليات أو محاور للقراءة، فندرسها بشكل كلي من خلال التوقف عند مستويات معينة فحينما ندرس الشعر مثلا نركز على الأصوات والإيقاع والتنغيم، وفي المقاطع الصرفية يعني التفعيلات، ثم التركيب النحوي من حيث التركيب النحوي، ثم البلاغي، ثم التداولي كذلك، ثم الدلالة المعجمية. ويمكن التوقف أيضا عند عملية التلفظ والبناء المعماري للنص، يعني للقصيدة أو العمل. وحينما ندرس السرد، يعني السرد نقصد به القصص، يعني الأسلوب القصصي، فلا بد من إشارة إلى تعدد الأساليب السردية الموظفة، مثل الأسلوب المباشر، يعني هذا الأسلوب السردي هل هو مباشر، هل هو غير مباشر، هل هو مباشر غير مباشر الحر. بعد ذلك ننتقل إلى تحديد طبيعة لغة النص لرصد أنواع سجالاته، السجالات التي شهدها، يعني الأخذ والرد، السجالات عبارة عن أخذ والرد التي كانت في النص وتعدد وظائفها. يمكن دراسة بنية الزمان ترتيبيا، ويعني ترتيبا ومدة وتواترا، يعني بنية الزمن السردي أو الحكائي، يعني معالجة الزمن في السرد من خلال التمييز بين المتن الحكائي، هذه يعني أو أصحاب أو من أدخل نظرية الزمن هم الشكلانيون الروسيون في السرد، حيث يعني يمكن معالجة الزمن السرد من خلال التمييز بين المتن الحكائي والمبنى الحكائي، باعتبار أن المتن الحكائي لابد له من زمن ومنطق ينظم الأحداث التي يتضمنها، وأما المبنى الحكائي فلا يهتم لتلك القرائن التي يهتم بها المتن الحكائي بقدر اهتمامه بالأحداث وتقديمها للقارئ. ونرصد أيضا وجهات النظر المتعددة في علاقتها بوظائف الراوي مع تحديد مكونات الوصف من خلال التوقف عند مجموعة من الصور السردية أو الحكائية أو السردية. وعلى مستوى المسرحي، يعني على مستوى العمل المسرحي، ندرس الأساليب المتعددة الموظفة في النص، أو العمل الدرامي مع تحديد طبيعة اللغة وذكر أنواع سجالاتها تنضيدا وتهجينا وأسلبة.
دون أن ننسى عمليات التلفظ والإشارات الإخراجية أو الرشحية والبنية العاملية والنظام التواصلي وطبيعة التركيب المسرحي والصور البلاغية والحجاجية. ويتبين لنا من كل هذا أن الأسلوبية هي دراسة كلية من جهة، والدراسة هيرومنطقية من جهة أخرى، يعني الشرح والتفسير والتأويل من جهة أخرى. تبحث كذلك الأسلوبية يعني أو ما يعني أن الأسلوبية هي عبارة عن مقاربة شكلية، يعني إحاطة شكلية ودلالية بالنص. وبصفة عامة تستثمر الأسلوبية مفاهيم مجموعة من التخصصات، يعني أن الأسلوبية يعني في عملية بحثها تستثمر مفاهيم مجموعة من التخصصات كمفاهيم اللسانيات المتمثلة في الصوت، الصرف، المعجم، التركيب، ومفاهيم الشعرية، أدبية النص، التجنيس، ومفاهيم التداوليات، نظرية أفعال الكلام، ومفاهيم النص الموازي، وعتبات الداخل والخارج، ومفاهيم البلاغة من صور بلاغية ومحسنات بديعية. نخلص أعزائي الطلبة أو مما يعني رأينا وتطرقنا إليه، تبين لنا مما سبق ذكره أن الأسلوبية قد ظهرت في الثقافة الغربية منذ أواخر القرن التاسع عشر، يعني قبل ظهور اللسانيات بتعدد مدارسها وفروعها. والهدف من ذلك هو وصف الخصائص الأسلوبية داخل الأثر الأدبي أو النص الإبداعي باستكشاف مميزاته الفنية والجمالية، وتبيان أثر ذلك في المتلقي ذهنيا يعني فكريا ووجدانيا من حيث العواطف والأحاسيس. ومن ثم فقد خرجت الأسلوبية من معطف البلاغة المعيارية، يعني البلاغة القديمة المتعارف عليها، لتتشابك منهجيا، يعني أنها تتشابك من حيث العمل أو المنهاج مع اللسانيات والشعرية والتداوليات والسيميائيات، يعني مع عديد من المعارف الأخرى والنقد كذلك. ومن ثم فقد مرت الأسلوبية الغربية بمراحل 4، أولها هي مرحلة الكاتب، ثم مرحلة النص، مرحلة القارئ، مرحلة السياق، في حين مرت الأسلوبية العربية بمجموعة من المراحل المتداخلة والمتشابكة التي يمكن تحديدها في مرحلة البيان، مرحلة المعاني، مرحلة البديع، ومرحلة النظم، وقد رأينا نظرية النظم، ومرحلة المحاكاة والتخيل. ومن هنا فإن الأسلوبية لا تقتصر على الشكل فقط، يعني الدراسة الشكلية، بل تتعدى إلى الفهم يعني والتفسير الهيرومنطقي، أي تجمع بين الشكل والمعنى. بهذا أعزائي الطلبة ننهي معكم درس أو الجزء الثالث من الأسلوبية. أرجو أنكم استوعبتم وفهمتم معنى الأسلوبية أو هذا العلم وماذا يدرس وآليات عمله، وأحطتم إن شاء الله حتى ولو ببعض المعلومات التي تفك الإبهام حول هذا المقياس، مقياس الأسلوبية، وهو منهج نقدي حديث ظهر مع اللسانيات الحديثة. أعزائي الطلبة، بهذا ننهي معكم محاضرتنا اليوم. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.